والحاجة المهمة اللي à chaque fois نقولها ونعاودها، شوفي، نديرو les vitamines، نديرو PRP، نديرو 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 نديرو، ناكلو مليح، نشربو الماء، mais si on n'a pas une bonne skin care routine ما عندنا ما درنا، parce que la peau هادي جاية على الطرف، خاطرها ضيق، لا ما تهليناش فيها يروح كلش. La skin care، نحب crème de jour، راني ندير دائما هذه تاع بيوليلا. قلت لكم علاش تعجبني، parce que شوفوا ماشي مزيته، تقدري تستعمليها même comme base de maquillage، en même temps فيها niacinamide. Niacinamide هذا هايل les imperfections تاع la peau، فهمتوا؟ Donc la crème de jour فيها niacinamide و l'huile de jojoba. L'huile de jojoba من بكري نعرفوه باللي مليح للترطيب تاع البشره، en même temps مليح، il prévient من les rides. Voilà، هذه هي. وعندهم la crème de nuit هاي ليك لي la même chose، فيها niacinamide، mais واش فيها تاني؟ فيها ال beurre de karité، يعني الا la peau تاعك تنشف ولا.